بقول لكم شيء أصدقائي، أنا اليوم صار معاي موقف مرة يضحك، مرة يضحك، ضحكت ضحكت من قلبي، ضحكت. اليوم طالع وياي خطيبي وقلت له أنا ما أريد أطلع بالعباية هاي الطويلة، أنا ما ألبس عبايات قصيرة طبعا، أنا عباية طويلة. رمضان وأجواء رمضانية كلش حلوة. قلنا نطلع نشوف نتونس مع بعض. طلعنا اني وخطيبي. ضروري الفلتر. ايه طلعنا اني وخطيبي. Guys ما اقول لكم شو صار فينا، ما اقول لكم شنو صار، ما راح تصدقون شو اللي صار. اني عبايتي طويلة okay، واني ما البس كعب كلش طويل، انا طويلة اصلا. فما البس كعب، البس يعني 5 سنتيمتر او يعني مو زيادة. So ماشي ورايا وياي خطيبي okay، واني امشي مخطوبة، اني يعني مخطوبة مخطوبة اياك تلحقني. المهم فقرة غنائية صغيرة كذي هيك صغيرة. اي داس على عبايتي، واني عبايتي من يومين مغسلتها مبخرتها حاطتها جوا، يعني brand brand. شلون تدوس على عبايتي brand؟ انت تدري ايش قد سعر عبايتي هذه؟ تدري لو ما تدري؟ كم؟ لو تبيع كليتك وكليتينك وتبيع كلية العيلة كلها ما تقدر تشتريها، ترى غالية brand، وانت بكل بساطة تدوس عليها. يا لطيف. اني كنت برا برا يعني بين العالم، العالم دتشي، ف داس عليها. اني اخذتها بضحك وهيك انه ونس وكذا، بس ما قدرت اتحمل، يعني ابي اصرخ من كل قلبي بالشارع، ابي اصرخ، ما قدرت، انهرت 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 كثير، انهرت مرة مرة مرة، انقهرت الصراحة. ف خطيبي داس والضحك، يعني ضحك، يعني فوق ما عمل عملته ضحك، يعني فاهمين شنو صار؟ أنا ضحكت، بس من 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 دخلنا المطعم وقعدنا ما حد يسمعنا، قرصته قرصة عيونه طلعن من مكانها. وكمان اريد وحدة جديدة على مود انت دست على العباية مالتي، so اريد وحدة جديدة نفس ال brand لونين. تمام. ضروري اليوم، اليوم عمود اغسلهم ابخرهم لبكرة. يعني شلون البس عقب باكر؟ عقب باكر؟ لا حبيبي، باكر انت دست عليها اليوم، باكر جيب لي اياها. تمام. شو لعبة؟ لعبة انا لعبة؟ لا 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 لا. شو الحالة هذه؟ هاي قصتنا حبايبي، ان شاء الله بنشوفكم بكرة بقصة جديدة. احبكم مرة، احبكم احبكم. يوم بدي اطبخ لك كمان، خلاص يوم دلال كله. Okay guys، صرنا جاهزين ورايحين نتسحر برا، بما انه السحور امبارح كان كتير طيب، فما قدروا يتحملوا انه يتسحروا تاني يوم بالبيت، تعودوا على الاشياء كتير طيبة. Outfit ماما، شوفوا شوفوا. كتير حلو، كتير كتير. هاي الامرأة، هاي الامرأة انجبت اجمل امرأة في العالم. انا وياها twins اليوم. يا شو حلوين، ما احلاكم عن جد. عبر الكلمة اللي قلتها. شو قال؟ شو قلت؟ قلت هاي الامرأة انجبت احلى امرأة في العالم. الله، لا لا لا، يوم الامرأة. في يوم لا. يوم الامرأة. يوم الامرأة، yes. بس شفتوا ال outfit ات نار اليوم. هلا حنصور لكم اشياء كتير حلوة بالسحور، so استنونا. مسليني يلي بنار الهجر كويني، املى المنى يا جميل واسقيني يا عيني، من كتر الشوق عليك ما بنام، ومن الشباك برمي لك حالي. الله، برمي لك حالي، ومن الشباك برمي لك حالي، ومن الشباك برمي لك حالي، ومن الشباك برمي. لك. وياك حالي يا عيني، يا حمود يا الله. تعال عندي انا بياع التمر هندي. يا مال الشام يا الله يا مالي طال المطار يا حلوة تعال طال المطار تعال وطول لا بيتغير ولا بيتحول يا ربي يرجع زمن الأول يومي على طول. يا جماعة شوفوا الدلع، الله أجواء بيسو هدول فول. أطيب أكل. صحة. أطيب شيء هدول، أطيب جو يعني بتحس حالك بسوريا. إيه نظام. هذا الشيء عملوه. okay هي شو، هي شو؟ هاي شباك لباك في التونسي. في التونسي. تعملي هيك. شو اسمه شباك لباك؟ العصير بين ايديك. والعصير بين ايديك. اوه fresh مياطة. wow كيف حلو بياكل راحة، كيف راحة بسكوت. هي شوفوا شو دلعوا بيسو، شايفين؟ مين بيعرف هاي الأكلة؟ صح صح. خدي خدي قضامة بيسو، خدي قضامة. هي قضامة مغبرة وناعمة.